ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاطعتي مدبات فنقل إيري ميديا كميت عادرو نلوم سنبت 15 مكابيت بغدا ما يتحجت مدبات قريبا لقو نمكتالكم بخبري عدم سناين عرفت سنبت سناين مكتال كبرى تقاطعتي بتي قدما ينريا قداس زعبا مس انفلم كتاو ركب مس إثيوبيان عيشل مرعنا يتهاجر بتماساسالي مس حبرات إمارات عرب ركبات زلو لعلاي وتهدرو أزازي ناي تقام تحيلتات أريسيف بنايدرون مدكعتات كم تتقتل سراويت منقسو سودان بوغا حبريتات جرك حيرك كبالو إذا حلفة كلتا معلتات زت خيده نايدرون مدكعتات إذا لعلاي وتهدروي جنرالن 10 تعد عجبتون مولو بمولو كم تتقتليو سراويت منقسو سودان زيناتات جرك ركب زلو تقام تعيلتات أريسيفون إزل علواي وتهدراو جنرال كنت تقتله تاميرو ميركب لو إزل علواي وتهدراو جنرال كنت سرحو كاب حبرات إمارات عرب زمت عدكنا توراتن بمنقدي جيبي أنجادن كمون دوات ليبيا بيلو نتقام تعيلتات أريسيف كملال السنحة وسانول كسبيو مغتال نايز جنرال نتبروبات تفلالي هقراتا بيلو ناب سودان نتقام تعيلتات أريسيف كبتح السنحة عدكنا توراتن ملو بملو دوزبلن نسراويت منقسو سودان عبيت عواتات كم زخونيهم مزقود داي كربت زلو مغنات تنتانتات حيزوم اناوات زركب زلو سراويت منقسو سودان مدكعتات بمحيال أبسفح كبابتات مريت نايت هاجر عبيت عواتاتن سفح كبابتاتن انات غواتات يركب مغتال نايزي جنرال نحبرات مرات عربن إثيوبيان عبا حزم كوين يركب كبرى تقاطعتي نابتي كالاي نوري أقداس زعبا مس نسجر أمهاري عشل مرعي إثيوبيا دانيال كبرت أو حدا أقاطام ترخيبو هيبو زركب زول مدرتات نبزعات إثيوبياويان بفلايكا أو تاقرات زركبو أو تعيركبالو إذا فيديو نابخم كبلا نكتات الله ለምሳሌ አንዳንድ ጊዜ በውጭ የሚኖሩ ሰዎች የሚገርመኝ ሂደት አላቸው። ኢትዮጵያን የሆነ ነገር ያደርጋሉ፣ ይሟገታሉ፣ መጨረሻ ሲሞቱ ለምን ቅበሩን ይላሉ። ማን ባስጠበቀው አገር ነው ማን መጥቶ ቢቀበረው? አገር ዝመት ብትባል እኮ ያንን ምን ዘምተው አሜሪካዊው አይዘምትም፣ ጃፓናዊ አይዘምትም፣ ጀርመናዊ አይዘምትም፣ እኔና እናንተ ነን ምን ዘምተው። እሺ እኛ ዘምተን ባከበርናት ሀገር ለምን ታዲያ ሌላ ነገር ይፈልጋሉ? ጀግነታቸውን ቀይረዋል፣ ፓስፖርት ወስደዋል። የኛን ችግር ላለመካፈል መርካቶ ቢወደድና ቢረክስ እኔና እናንተ ነን የምንጎዳው ሄደዋል። እነሱ በኒውዮርክና በዋሽንግተን ወይም በለንደንና በአምስተርዳም ገበያ ነው የሚመሩት። ሶ ይተውልና ኢትዮጵያን በቃ ይተዋል። በቃ ለኛ እዚሁ ለቀረ ነውና ብትወረር ለምን ዘምተው ብትጎዳ ለምናዋጣው ለኛ መተው ነው ያለባቸው። እንደሱ ቢተውልን ኑሮ ከነሱ ጋር አልነጋገርም ነበር። እውነት ነው አያገባችሁ ምን ነበር። ግን ይመጣሉ ይገባሉ። ለምንድነው ዋሽንግተን ዲሲ ቤት ተከራይተው ኢትዮጵያ የሚያድሩት? ከዛው ለምን የተከራዩበት ቤት ለምን እዛው አያድሩ? ለምንድነው ፌርፋክስ እየሰሩ መርካቶ የሚመለከታቸው? ለምን እዛው ፌርፋክስ አይኖሩ? በቃ ለኛ ለኔ ለናቴ ላክስቴ ላጎቴ ነው ጉዳዩ ካሉኮ መተው ነው ያለባቸው። እኛ ግን ይመለከተናል። እቺ ሀገር ብትፈርስ መጀመሪያ ምን ጎዳውኛ ነው? ሀገር ምን እናጣውኛ? እዚህ ሀገር መንግስት ባይኖር كبرى تقاطعتي كم زعب فيديو كنكتاتلون كنعزبون تتنحنا أمخاري عشل مرحي إثيوبيا دانيال كبرت أوتا أقرات ركبو إثيوبياويان نتهاجر كوا غولان سلزي كالو مسموتو أبي إثيوبيا مجيم كأبور يبلو من زعينتو ملقتاتي كحلف تنيعو دانيال كبرت كدما استاد 15 عامتات قداميت مصحفو كحت من كله إثيوبياويان أوتا أقرات ركبو ገንዘብ አዋጪም መጽሐፍ ከም ዝሕትም ገይሮሞ ሕጅገን ምስ ዕሸል መራሒ ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ሕግብ ገበን ለሕስሕስን ምስ በለ አንጻሮም ተላዒሉ ይርከባሎ ጸሎት ዝበሃሉ ኢትዮጵያውያን ዓበይቲ መራኸቢታት ናይቲ ሃገር ነዚ ዛዕባ ሰፊሕ ኣርስታት ብምስራሕ ኣብቲ ሃገር መዘራረብ ዛዕባ ኮይን ይርከብ። ከምዚ ዓይነት ሕሙም ኣማኻሪ ነቲ ሕማም ዘለዎ ዕሸል መራሒ ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ኣማኻሪ ምዃኑ እቲ ሃገር መመሊሳ ናብ ዝኸፍዓ ዓዘቕቲ ክትወድቕ
ቀንዲ ምክንያታት ኮይን ይርከብ ኣሎ ነገረ ኢትዮጵያ መወዳእታ የብሎን 21 ሚልዮን ህዝቢ ኣብቲ ሃገር ተጸባይ ህጹጽ ረድኤት ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ብግምጣሉ ስርዓት ብልጽግና ብዛዕባ ምውታት ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ክካታዕን ክትሪኦ ዘሕፍር ይኸውን ክቡራት ተኸታተልቲ ናብ ሳልሳይ ንሪኦ ኣገዳሲ ዛዕባ ምስ እንሰገር ኮር ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚታት ነዚ ሕጂ ተኸሲቱ ዝርከብ ዘሎ ዓለማዊ ኩነታትን ኣሜሪካ ዳግማይ ዓብላልነታ ንምርጋጽ ተካይዶ ዘላ ሓደገኛ ምንቅስቓስ ዝምልከት መጠንቀቕታን ኣመታትን كهب تنحنالون حجنا نايكور بريزيدنت إسياس أفوركي أقدم مذهبه كم زعينة متنقطة كساب عبيتن تلوت سباتن مراقبتاتن العالم ندعري تمليسهم نتي فيديوتات منتا أبدت فلالي محبراوي مراقبتات كزرقحوا نكتاتلن نعزبنا لنا زعتار فيديونا باقم كبلا نكتاتلا. They are printing money. They are not manufacturing anything at all. It's printing money. And this has been one of their weapons globally. The monetary system, the global monetary system, controlled by dollar and euro, has been used. Sanctions here, sanctions there, sanctions there, grabbing this account, grabbing that account, has been one of their tools. This is not going to continue indefinitely. And we need a new financial architecture globally. Not controlled by euro, not controlled by the dollar, not controlled by other currencies. كبرى تغطاتلتي إذا كنت كتاتلو جنحنا فيديو كور بريزيدنت إسياس أفوركي أب روسيا مسكدة مس بريزيدنت نايت هاجر فلاديمير بوتينن كالوت بسلطان نايت هاجر أبدا كاد وركبات أمريكا عبلالنا دولار نمرقات أب عالم تكايدو زلا حادقنيا من قسقاس باقو كمكات كمزلو كور بريزيدنت بريزيدنت روسيان كالوت بسلطان نايت هاجر زعلفو ملقطات ينيرو كور بريزيدنت بترقاقام اوان أمريكا عبلالنتا داقماي نمرقات دولار أب عالم زسئنا زلو منقدتات داقم نابزل على درجاتات نمعباي توشدو زلا حادقنيا منقدن وسانتاتن أبزمو داتا زكايدو قال مللس بساب فيتنتينون حبيرون نيرو كانت كور بريزيدنت إسياس أفوركي زهاب عمتات أمريكا نتن بند عدها بتامات زخون هقرات أوشت نايسلس تورحي أفلالاي أبلعليان عبيت حادقاتات وريدا جيناون اتحادقاتات نغط سلير كبالو نايمود داتا علامة نايزوكينات أمريكان بات إيرا دولارن عبلادنتو أمدرخ عالم نمرقاتيو كور بريزيدنت زهابو أغدي معامتات مرحتا هقرات عالم بفلايكا اتن أبعلاماتات أمريكا زنبر هقرات انتجتن كغالو زغول لحادقاتات ايمتن استراتيجيكا ومرحي كور بريزيدنت إسياس أفوركي زهابو كم زعينت مدرن مبريتاتن نجازات تويترن كالو محبرا ومراقبتاتن يعلق وير كبالو كبرات تغطاتلتين أبتراب عين نايمو داتا نريز عبامس النسجر كوينات كتيلو يركبالو نزلو عبيت معبالتات نابخم كبلوم تمالي بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب حيلان زبهال هاجرات علم مراكب كيناتن نامتاو بهرمز كلخا زغرب تاوعيتات بفلايكا ني جابان عدي انجليز ني چاينا منغس چاينا مولو بمولو نتيغو يركبالو منغس چاينا أبدو چوز ركب زلو حاتير ملخدات متاو بهرمز وانو نوتو نا إيرانيو إيران دليت أوسانتات كتحلف ناتا مسلالو أمريكا أبكن نزي شجر بوتها دراو مدايت وطعو مس إيران كوفيلا بسلماو منقدي نزي شجرات مفتوحو كمز عايش نمنغس أمريكا وتها دراو سبونتات دو كبل نقر منقدو تاوعيتات غريب يركبالو إنجليزن جابانن نزي غريب لان زركب زلو تاوعيتات كساب حجي زهابو زقونا يكون ملاش يلن دونالد ترامب مس إسرائيل مقانزاتو كينات إيران نحيالان هقرات علم نابتو كونتات نعدمانيو زركب زلو زخاتو كينات كابكو تتروتاي يقيد كم زليهم زتفلالي بوليتيكاوين تنتنتي حبريتاتات النهاب زركب زلو اتغالاي تمزقب زركب زلو عبيت معبالتات إيران نقدماي منيستر إسرائيل كم زغنشلتو ويكا كابتراحوتاي كم زقبرتو تمالي تزاريبا تركبالا ازك قدماي منيستر نام محبراو مراقبتات كاب زيمته
ልዕሊ ሓደ ሰሙን ኣውፂሩ ይርከብ ኣሎ ትማሊ ህቱፅ ኣኼባታት ዘካየደ ክፍሊ ምክልኻል እስራኤል እቲ ንቡር ዝኾነ ንጥፈታቱ ኣካይዱ እቲ ቀዳማይ ሚኒስተር ግን ክረይ ካለን ድሕሪ እዚ ቪድዮታትን ዜናታትን ምዘርጊሑ መንግስቲ ኢራን ቀዳማይ ሚኒስተር ናይቲ ሃገር ወይ ብከቢድ ተኣሲሎ ወይ ከዓ ተቐንፂሉ ለኽብል ወግዓዊ ሓበሬታታት ኣውፂ ዝርከብ ዘሎ እዚ ኸ ንብዙሓት እስራኤላውያንን መሓዙት እስራኤል ዝኾኑ ሃገራትን ኣሻቓሊ ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ዓበይቲ ምዕባለታት እዩ ኢራን ብዘካየደቶ ደብዳብን መጥቃዕትን ኣብ ኢራቅ ንዝርከብ ራዳራት ናይ መንግስቲ ኣሜሪካ ናይ ቢልዮናት ዶላራት ዝዋግኡ ክትዕንወን ከላ ብተመሳሳሊ ኣብ ኩዌት ዝርከብ ከምዚ ዓይነት ራዳራትን ከምዚ ዓነወ መዕርፎ ነፈርቲ ናይ ኩዌት ከም ዝተሃርመ መንግስቲ ኩዌት ተኣሚኑ ይርከብ ኣሎ ኣሜሪካ ዓበይቲ ስዕረታት እናጋጥማ ይርከብ ኣሎ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ቅድሚ 8 ሰዓታት መራኸቢታት ናይ ኣሜሪካን ናይ ዓለምን ነቲ ኣሜሪካ ብኢራን ዝወርዳ ዘሎ መጥቃዕትን ናይ ኣሜሪካ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ዝርከብ ወተሃደራዊ ማዕስከራት ዘጋጥም ዘሎ ዓበይቲ ዕንወታት ኣብ ዜናታት ከየቕርቡ ከም ዜናታት ምቕራብ ንኢራን ከም ምሕጋዝ ከም ዝሕሰብ መጠንቀቕታ ሂቡ ይርከብ ኣሎ ዶናልድ ትራምፕ ነዚ ኩናት ክኣትዎ ከሎ ብፈኸራ ጀሚሮ ሕጂ ኸ ነዘን ከምዚ ዓይነት ፀብፃባት ዝሰርሓ መራኸቢታት ከፈራርሒ ይስማዕ ኣሎ እቲ ኩናት ይቕፅል ኣሎ ብናይ መንገዲ ክዛዘም እዩ ሓቢርና ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤር ሚድያ ንሎሚ ኣዳልዩ ዝነበርኩ ቀዳማይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ዝፀናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ኣብ ናይ ምሸት ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኽ መዓልቲ ብሩኽ ሰንበት ደቅሬም ፈንቅል ኤሪ ሚድያ